السلام عليكم خوتي، ابراهيم بسمي encore de nouveau من مونتريال comme d'habitude. خوتي، كيف راك؟ لاباس؟ صحة لهنا؟ كيف خوتي؟ كيف راكم؟ كيف بلادي؟ كيف احبابي؟ كيف راهم صحابي؟ كيف la fédération algérienne de boxe، le président nouveau؟ ان شاء الله كل شيء بالنجاح ان شاء الله يا رب العالمين. Donc خوتي، comme d'habitude mon message، حبيت اليوم نتكلم باش نقول لكم علاش اخوتي ما جاوبتونيش وعلى ما جاوبونيش، وش السبب اللي راهم غالقين عليا، ما حبوش même pas يجاوبوني. Donc راني متقلق على الجواب من طرف من سيد الوزير ولا سيد الوالي تاع بومرداس. Donc خوكم ابراهيم راه يستنى منكم الجواب. هذا الشيء ماهوش ليا خوتي، لفائدة ولاد بلادنا، ولادنا الصغار ديالنا، les boxeurs ديالنا. ان شاء الله une académie ولا une salle de boxe تزيد un plus لبلادنا ونطوروا فيها الملاكمة ان شاء الله. Donc خوكم ابراهيم، راك تشوف راني كل يوم نجي la salle، وكي نجي شوية à l'avance نقعد ندير toujours ندير des appels باش ولا ربما خوتي الجزائريين، خوتي المسؤولين تاع الجزائر، تاع الفيدرالية وتاع الجزائر، يجاوبوني، يجاوبوا خوهم ابراهيم اللي راه مشتاق باه يدخل بلادو مع ولادو. Donc انا ماشي الامريكان ولا اوروبا اللي تخلعني، ولا انا عمري ما بدل الفيسا. قلت لكم خوتي، عمري ما بدل الفيسا. انا جزائري حر ونحب بلادي ونحب العلام تاع بلادي يرفرف في البلدان. Donc انا خوتي درت واش نطيق ندير، لحقت المستوى عالمي، لحقت وين مع Don King ولحقت مع les grands managers dans des ligues majeures ودربت des boxeurs de haut niveau، سواء في ال MMA ولا سواء في الكيك بوكسينغ ولا سواء في la boxe anglaise. كلهم فاتوا على la base ديالي والطريقة تاعي. ودخل la page تاعي خوتي تشوفوا، ماشي راني نكذب عليكم ولا. ادخل la page تاعي، طويلة كثير، طويلة بزاف بزاف بزاف، وفيها كل plusieurs informations عليا ولا على ولادي. Donc خاوتي، ما تنسونيش، ما تنسونيش. على بالي بلي سمعت عليكم ب les vidéos، على بالي بلي كاين الناس اللي ما يحبوش كل يوم figurité في الفيسبوك، mais لا غالب خوتي، هذا حقي وحق ولادي. ما حبيش باش يحوزوني ويرموني الغربة وانا بلادي تسحقني، تسحق الخدمة تاعي والخبرة تاعي والخبرة تاع وليدي بنيامين ولا تاع جمال. Donc جمال كان مغني وكان ممثل ثاني، وضربوه وحقروه ولا جالوا يهرب من الخارج. اليوم كبروا وراهم يحوسوا بيدخلوا بلادهم، لكن عاونونا وعطونا واش نطلبوا. ما نطلبوا والو، نطلب غير morceau تراب، un lot de terrain de 4 5 ares، نخلصوا بدراهمي ونجي ندير هذيك petite académie ولا ندير ديك المشوار لبلاد بلادي اللي راني محروق. و normalement عندنا حق déjà في الولاية بومرداس، عطاو لي l'accord de principe، عطاو لي وبعثوا لي لهنا لكندا، بعثوا لي un télex بلي dossier تاعي راه مقبول، وقالوا لي خلص ال plan. خلص ال plan، درت un plan ودفعته من 2016 حتى اليوم، رانا لحقنا 2023، ما كان خبر. علاش اخوتي؟ شكون هذا اللي يغلق لي في البيبان؟ Donc انا حلفت لكم، قلت لكم يا خوتي والله ما سامح حقي. انا جاي ان شاء الله السمانه الجاية ان شاء الله نكون في الجزائر، نروح نتصل بكل السلطات، كل المعنية تاع الولاية وتاع الدائرة وحتى تاع المحكمه، نشوف نضرب على حقي وحق ولادي. احنا انا je demande pas باش الدولة تمد لي، انا نحوس نمد الدوله، انا نحوس نمد كل شيء، نمد mon expérience، نمد كل شيء اللي الولاد بلادي. لكن خوتي ما على بالش علاش ما حبوليش باه ندخل، خافوني باش نجي نفسهم. لا، انا ما نفس واحد خوتي، ما نفس حتى واحد. انا حاجة اللي ما نعرفهاش ربما نتعلمها منكم، وحاجه ما تعرفوهاش تعلموها مني. وهذه هذه هي قاعدة الرياضه، الحسود لا يسود، واللي يحسد خوه عمره ما ينجح. ما عندي تفرق، والله ما عندي تفرق، لا كلهم خوتي عند ربي، اللي يحبني واللي يكرهني، والله عند ربي خوتي جزائريين، خوتكم خوا خوا خوا. لكن je vois pas علاش راهم يغلقوا لي في بيبان، يغلقوا في الولادي، علاش؟ ما فهمتش علاه. Donc يا خوتي، خوكم ابراهيم يسلم عليكم. نسلم عليكم من مونتريال. toujours toujours هكذا، هذه toujours toujours نجي هنا ونقعد، كما قلت لكم، نقعد ونبقى نحكي حكاية توعي. donc كي قاعد نبقى نخمم الماضي تاعي، نتفكر كانوا كانت فرنسا في بلادنا. والله العظيم، والله من صغري، على 9 سنوات في عمري، كنت نكارت فيهم بالحجر ونضرب فيهم بالحجر. وجا حكمني واحد ال soldat عسكري وحكمني ورماني داخل ال barrage تاع الماء. خرجتني واحد المرة مسكين، الله يرحمها، لا تسديت وعاود فيها، سلكتني وانا في عمري 9 سنوات. واليوم راني في عمري فت 60 سنة، راني لحقت 70 سنة، ومازالني نقوم ومازالني ناضل لبلادي باش نشرف بلادي. وشرفت ان شاء الله، شرفت، لحقت ولحقت ولحقت النفس مع دون كينغ ومع ميوادر ومع موزلي ولا مع ليكا ولا مع دورين ولا مع سيلفستر ادونيس، ابطال العالم تاع ال MMA، جو سان بيير، كلهم هذو دربتهم وخذوا la leçon من عندي. واش نزيدكم فوق هذا يا خوتي؟ واش تحبين فوق هذا؟ لكن للاسف بدلوا la page ونساوني. donc يا خوتي، انا ما ننساش، والله ما ننساها. انا باش نقول لكم بلي تروح لي هذه الخبرة تاعي وهذه هذا الشيء اللي درته في الجزائر مع la sélection nationale ومع نادي موناكو، واليوم يروح لي في الباطل هكذاك ويدوها ناس اخرين، يدوها ناس اخرين اللي راهم كما قال، حاشا اللي ما سالهاش، ما همش في المستوى، ويجي يغلق الباب. عيب عليهم، لا عيب عليهم. donc اخوتي، ما نساوش بلي انا المؤسس تاع ثاني تاع المكون تاع les salles de بودواو البحري بومرداس، وكنت اول مدرب في بودواو. واليوم راهم ناس اخرين راهم حاكمينها. ربي يعاون كل واحد، ما نحسد حتى واحد، ربي يعاون كل واحد، بصح ما تحقرونيش وما تحقروش وليداتي برك، ما كان يا خوتي. donc سليمة حارة من مونتريال encore une fois. ومازال نعاود نولي، كل يوم نعاود نولي غير لا جاوبتوني. وهذا وعد من عندي باللي ان شاء الله كون ندير une académie. شو وعد من عندي يا les jeunes، عمكم ابراهيم تحوسوا معه كثير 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 في البلدان ان شاء الله يا ربي. وهذا وعد من عندي. عندي خبره وعندي احبابي وعندي اصحابي. donc عليا على بلادي باك تفتح لي بيبان ويعطوا لك قطعة ارض اللي راني ناويها باش نجي ان شاء الله. وانا نقول لكم انا ما نسكتش. mais فشلت، والله العظيم ما فشلتوني، ما نقولش عليكم فشلتوني، ضعت صاي. ما راح نفد drapeau، نقول لكم بركات الى لا محمد رسول الله، ندير عمره وندير حجه ونقول parce que لا ما يحبوش واحد الجزائري، واحد مواطن حر اللي يحب يبني بلاده. ما تحبوش، تحبوا واحد اللي يسرق، تحبوا واحد اللي حاشا قدركم وحشاكم خبيث وخبثاء. لا، انا مانيش، انا انسان تايب ربي ونصلي والحمد لله، ما ناكلش الحرام، ونحب نعاون ولاد بلادي ونحب. و déjà كبروا كاع. شو الاطفال اللي كنت ندرب فيهم، كانوا في عمرهم 6 سنوات وكانوا في عمرهم 50 سنه، هم كاع كلهم بولادهم ديارهم. لكن وخرجت des jeunes، خرجت des champions، خرجت من بومرداس، من بودواو. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. ان شاء الله على كبري ان شاء الله نزيد نكون ونخرج. تسلم حار اخوتي من مونتريال، نسلم عليكم كاملين. اخوكم ابراهيم، نقول لكم الى اللقاء ان شاء الله يا ربي. والله يا خوتي، voilà، OK، هاي bye خوتي، تسليمة حارة، مرة أخرى إن شاء الله.